والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد فنواصل درسنا في هذا الكتاب آخر التوابع بدل لنا لنا. قال صاحب المتن رحمه الله: والبدل من حيث هو على 4 أقسام. بدلنة بمايت لا رات تكفلال. الأول بدل الشيء من الشيء، ብዙ ስሞች አሉት። بدل الشيء من الشيء የሚባላል። አይ بدل شيء من شيء እንግዲህ አሊቱ ተእስር የላትም ለማለት ነው። بدل شيء من شيء የሚባል በደል አለ። هما متحدان ነዛ ሁለቱም በደልና መብደል منه አንድ የሆኑ فيما صدق عليه በሰደቁበት ለፍዙ ላይ አንድ የሆኑ لا في المفهوم በመፍሁም አንድ አይሆኑ። መፍሁማቸው ይለያይ ነበር። ላኪን አሁን የተሻባቸው ነገር በሁለቱም አንድ ነገር ሆነ። ይሄ በደል ምን ይባላል ይያሉ بدل شيء من شيء. طيب ويقال له بدل الكل من الكل. ሌላ ስም بدل شيء من شيء እንደሚባል بدل الكل من الكل ይባላል። والبدل المطابق البدل المطابق ይባላል። እንግዲህ خلاص ላይ የቀራሁት ቤት አለ። مطابقا او بعضا او ما يشتمل ما ይላሉ ንስኻ عليه يلفى او كمعطوف ببل ይላሉ። አንድ ቤት ላይ አራቱን ሁሉ مطابقا او بعضا او ما يشتمل عليه يلفى او كمعطوف ببل بدل الإضراب منه. وذال الإضراب يعزو إن قصدا صحيح ودون قصد غلط به صلب ودفيت أبرار لنا. لذي بدل ميبالو النجر تعرفون باند بيت كعرفوا بحالا مطابق هنا يجنال مشتمل بعض بدل البعد من الكل هنا لالو بدل الاشتمال هنا بدل الإضراب عرات كفلا لالو. لذي هي مجمّرة بدل الشيء من الشيء أو بدل الكل من الكل البدل المطابق ميبالال. طيب والبدل المطابق يالفون مسمعما مالتنا مطابق مالت. والأولى أن يقال بدل كل من كل قال كما سقبات قدم اندالنو بدل الشيء من الشيء يالون بدل شيء من شيء عند تباله الزهم لا بدل شيء من بدل كل من كل مبالنا أولى. وسماه ابن مالك البدل المطابقة ساتشو እንግዲህ መጀመሪያ የጠሩት እሳቸው ናቸው ተብሏል። ይሄ بدل الكل من الكل ወይ بدل الشيء من الشيء የሚባለውን البدل المطابق ብለው ጠርተውታል። ለምን ቢባል لوقوعه في اسم الله تعالى كما سياتي ይመጣል። አምሲላ ላይ صراط الله الذي ወደፊት እዛ ኢብራሂም ነው ማለት ይመጣል። አያው አልሙሂም እዛ ላይ ስለሚመጣ وانما يطلق الكل على ذي اجزاء وهو ممتنع هنا كل የሚባለው ነገር ኢጥላቅ የሚደረገው አጅዛእ ባሉት ነገሮች ላይ ነው። እዛ አላህ ሲፋት ላይ ደግሞ بعد كل ስለማይ ኢጥላቅ ስለማይደረግ የተከለከለ ስለሆነ البدل المطابق ተብሎ የጠሩት ኢብኑ ማሊክ ለዛ ነው። طيب ያመጡልን ነው አሁን አወል ቢአወል እየመሰሉ እንግዲህ ሶስት ስም بدل شيء من الشيء بدل كل من كل بدل البدل المطابق أولى والبدل المطابق مالتنا. مثال نحو جاء زيد أخوك እንግዲህ جاء زيد أخوك እና زيد ስናይ መፍሁማቸው ይለያያል። شباب ልብ በሉ። زيد ማለት እና አኽ ማለት ማዕናው ምንድነው? አንድ አይደለም። ግን አሁን ኢጥላቅ ያረግናቸው በምንድነው? በአንድ ዛት ላይ ነው። زيد በማለትም የፈለግነው አንድ ዛት ነው። አኹ በማለትም የተፈለገው ማን ነው? ያው زيد ነው። ስለዚህ فيما صدق عليه او صدق عليه አንድ ናቸው። በመፍሁማቸው ግን ምን ይሆናሉ እየተባለ ነው ይለያያል። አኹ የሚሰጠው ማዕና ሌላ ነው፣ ዘይድ የሚሰጠው ማዕና ሌላ ነው። እንግዲህ አንድ ናቸውም ይለያያሉም የተባለው በዚህ በኩል እና ይሁን فاخوك بدل من زيد حكايه كفلك من زيدون እንላለን። جاء فعل ماض
زيد فاعل أخو بدل بلنه من نعربه تبعه بالرفع على مترفه الواو من الأسماء الستة سلوهن بدل شيء من شيء بدل الناتو دقمو كاراتو عينتوش من دنا مبالو بدل الشيء من الشيء أو بدل كل من كل أو بدل البدل المطابق ويصدقاني زيد يالوم أخو يالوم أخوك يالوم على ذات واحدة تفلق باتشو عند ذاتنا وإن اختلفا مفهوما كمعنى بكل بالله يمكن معناته إلا يال زيد ملونا أخوك ملو كلمة مفهوماته إلا يال حتى بتعريف بالنايو زيد بعالمية يتعرفنا أخوه بمن تعرفنا من له بإضافان أخوك كذلك زيد ملو أخو ملون معنا يستم بزا بالله يمكن أهون إطلاق أتشولاي لاند ذات سلهنا بدل شيء من شيء قال الله تعالى اهدنا الصراط المستقيم اهدنا انقدي مفعول أولنا نا الصراط مفعول ثانينا المستقيم نعت للصراط صراط الذين إلى انقدي صراط يا له لتنيو الفاتحة 6 7 الآية 6 و7 فصراط الذين يا لوال بدل من الصراط المستقيم حكاية كفلقنا لذا من الصراط المستقيم متشال اهدنا الصراط المستقيم قالوا إيه صراط الذين يالوا بدلناه بدلنته بدل الشيء من الشيء بدل الشيء من الشيء وقال تعالى إلى صراط العزيز الحميد الله ندي على حميدي كان الحميد الله بلن بتركيكنا من قرا الحميد آيانو مثلا رأس الآيانو ها آية هنا بسكون كاقوم ياو من جمرو بهمزة مفتوحة سلوهنا الله بلن نقرا لن بتفخيم طيب إلى صراط العزيز الحميد الله إلى صراط العزيز الحميد الله إبراهيم عندنا أنه لا تنيانا إلى في قراءة الجر الله تبلو بجر بقرو أقرارو كندزان ينيا قراءة سلزهاهن فالاسم الكريم الله يالو بدل من العزيز الحميد بدل مطابق يهنا بدل مطابقين متشال هنا البدل مطابق ولا يقال فيه بدل كلنا كل طلاق متدرجه ومن لا ينو بلنا على ذي أجزاء سلهنا زلاي بدل المطابق ملون نو من نتقمه سلذ ابن مالك البدل المطابق ولو ترتوتال طروات قرارنا طيب ይሄ እንግዲህ بدل المطابق لنا ملا شباب آيو إلى صراط العزيز الحميد كملوا بفيت كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له طيب سلزه إلى صراط العزيز إيه صراط ملو بإلى تجررال وهو مضاف إلى العزيز الحميد نأتي هنا العزيز لالو الله يالو العزيز لالو من دنو يالو نو بدل مطابق طيب ولا يحتاج هذا البدل إلى رابط يربطه متشالل بالمبدل منه لاتحادهما بدل المطابق ويبدل الشيء من الشيء مبالو ضمير مبدل منه قا مياسر واساري أياسفلقه مكنايتهم عين الأول يمجمرة وراسو سلهنا الثاني بدل البعد من الكل بأن يكون مدلول الثاني يبدل معنى بعضا من مدلول الأول كمبدل منه معنى بعد هنا يماثل بعد سيهون سواء كان البعد قليلا أو كثيرا أو مساويا بعدية مجنية النوم منا ينجي كل مهون معنسو مبلته السن قمة استيقظاب خلافا لمن زعم أنه لا يكون إلا فيما دون النصف بدل البعد من الكل كنصف كما شاء النسنجا ونم يالو سوج سيخلفوا النصف أبابالاتو دكامانو يالو سلزي بدل البعد من
كل بالا مثال نحو أكلت الرغيف ثلثه أو نصفه أو ثلثيه بدي أكلت الرغيف كل بالا الرغيف مالت إن دابهم بلاهوت الكنا عندنا من الك ثلثه إيه من بالا بدل البعد من الكل الرغيف كل نبر إيه ثلث مالت عند سوستنيا ونستل بدل البعد من الكل أو نصفه أو ثلثيه ولا سوستنيا مالت نو ثلثيه وضربت زيدا رأسه إذا مثال لك قدم قرانو بيت بوالا كزره خالدا وقبله اليدا يلال وعرفه حقه وخذ نبلا مدى كزره خالدا بدل الكل من الكل أو بدل المطابق وقبله على اليد بدل البعد من الكل وعرفه حقه اشتمال بالا وخذ نبلا مدى الإضراب سلزا هونه ضربت زيدا كل نبر رأسه من هنا يالنا بدل البعد من الكل ولا بد من اتصاله بضمير بدل البعد كهنا من اتصاله بضمير يرجع منه من البدل للمبدل منه وده مبدل منه من ملس ضمير بدل البعد قار كممطات قروت ليحصل به الربط بينهما ليحصل به مالت أي بالضمير الربط بينهما مالت بين البدل والمبدل منه إما مذكور بضمير النوم كذانو تفصيل ذلك الضمير كالأمثلة المذكورة أهون يسألفناتشو أكلت الرغيف بلا ثلثه نصفه ثلثيه ضمير له اللملة ضربت زيدا بله من بلهال رأسه أو مقدر ويدقم ضميره ظاهر كالمتع مقدر هنا كقوله تعالى ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا انقدي ولله على الناس حج البيت انقدي على الناس على انقدي يجررون الناس إيه كل بالا من استطاع ملو دقم بعد بالا بدل البعد من كله من يالو إعرابه بدل سلوهنا الناس يكملوا في محل الجر بدل بعد من كل بلو يتعربال الزلاي بدل البعد هنا سيابقى مي ضمير مشمت عندنا المقدر على الآية 97 من سورة آل عمران فمن استطاع بدل بعد من الناس الذي هو الكل والضمير العائد على المبدل منه ودا مبدل منه من ملسه المبدل منه الناس نوبلنا ودزا من ملسه ضمير مقدر أي منهم من مالتنا ولله على الناس حج البيت من استطاع منهم إليه سبيل فلذيه منهم ودا ما ملسا ليالنا هم ودا الناس ملسا فلذيه انقدي على قول الجمهور لا بد بدل البعد من الكل لا بد أن يتصل به ضمير يرجع إلى المبدل منه ابن مالك سنقرن وجعل ابن مالك اتصاله مالت اتصال الضمير به بالبدل كثيرا لا شرطا باب زاهن نونجي شرط አይደለም ማሉ شرط ካላደለ እንግዲህ የሚቀደር ነገር የለም ማለት ነው አሁን ولله على الناس حج البيت من استطاع يلم ضمير بايهون على غير الكثير جرى بلن نالفال نالو على القليل قرآن دقمو محمل ويما أول يسجرال للالو على كل الأحوال ساتشو شرط أيضا لما الثالث بدل الاشتمال من بالال اشتمال ما كاتت ما تك على المالتنا بأن يكون بين البدل وبين الأول بمبدل منه مكاكل ملابسة ግንኙነት ይኖራቸውን ይመስላሉ ሙላበሳ ማለት መነካካት ማለት ነበር ያው ሙላበሳ አላቸው መዛመድ بغير الكلية والجزئية ይሄ ሙላበሳው ግን በኩልያና ጁዝኢያን اعتبار ሳናረግ طيب سواء اشتمل الأول على الثاني أو العكس اشتمال ሲያረግ مبدل منه ببدل لا اشتمال بيارق ياو ነው
ወይ ደግሞ በደሉ በሙብደል منه ላይ ምን ቢያደርግ ቢያካትትም ያው ነው አለ وشرطه شرط بدل الاشتمال أن تبقى النفس عند ذكر الأول متشوفة إليه مبدل منهن ست عوساو ويفعل أرقه ويهونا نقر أرقه مبدل منهن ست الناقروا نفس السامع يهونا نقر نتذكر اللات يتتبابكش مقرطوا نوال بالفاء متشوقان ملو من ورالو المهم مشهور متشوفان طيب የሆነ ነገር ታያለች ተጠባበቃለች ተሸውቃ ከሆነ ደግሞ ያው መናፈቅ ማለት ነው የሆነ ነገር እንዲዘከርላት ትከጅላለች ማለት ነው مثال نحو اعجبني زيد علمه እንግዲህ شباب አሁን በደል ነው በሙብደል منه ላይ احتمال የሚያደርገው ولا مبدل منه በበደል ላይ ነው احتمال የሚያደርገው زيد يشتمل على علمه ولا علمه يشتمل على زيد ها زيد يشتمل على علمه طيب ብዙ አውቋል ነው የሚባለው ስለዚህ احتمال የሚያደርገው አሁን በደሉ በዕልሙ ላይ ምን ያደርጋል يشتمل እንል ነው احتمال حسي እንኳን ባይሆን طيب وصلب عمرو ثوبه ይሄ ደግሞ ማን ነው احتمال የሚያደርገው አሁን እንደዚህ ስትለብሰው ልብሱን ለብሰው አሁን እንደዚህ اشتمل عليك ولا اشتملت عليه طيب ስለዚህ አሁን አعجبني زيد ሲባል زيد እንዳልዓጀበህ ይታወቃል ለወደፊት እንደሚያብራ የሆነ ነገር አለ ያ ምንድነው علمه صلب زيد ثوبه ጨርቁን ቀሙት ማለት ነው صلب زيد ثوبه وسمي بذلك بدل الاشتمال የተባለበት ምክንያት لاشتمال معنى الكلام عليه يا أعجبني زيد يالو بس لا يسلاكاتته على معنى الكلام فإنك إذا قلت أعجبني زيد ستلال فمعلوم أن ذاته لم تكن معجبة لك فكأنك قلت أعجبني شيء من زيد من اندالك نوالو أعجبني شيء من زيد ستل إذا شيء استمان يكاتتا علمه يكاتتا لا يكاتتا سو بيكاتتا لا يكاتتا سلزي معنى الكلام على سبيل الإجمال سلاكاتتا ونبدل الاشتمال يتباله وهذا المعنى أعجبني زيد يالو أو أعجبني شيء من زيد يالو بطريق الإجمال احتمال إلى لنا ليس واضحا تقلل بالا ملكو شامل للعلم وغيره أعجبني شيء من زيد مالت بمكاتت بكل بإجمال بكل لزيد لعلمهم لليلام مكاتاች ነው ስለዚህ ثوبهم እዛው ይገባል علمهم እዛው ይገባል ሌላም ነገር ያካትታል معنى الكلام على هذا البدل ስላካተተ ለዛ ነው بدل الاشتمال የተባለው እንግዲህ وهذا الوجه في التسميه አሁን ያልነው በኩል ባጠራር በኩል يشمل سائر اقسام بدل الاشتمال ሁሉንም ያካትታል አሉ አለዛ الاشتمال الاول على الثاني او الاشتمال الثاني على الاول ነው ከተባለ كل اقسام بدل الاشتمال من يرقم لنل አያካትትም ያሁኑ سبب التسميه ግን بدل الاشتمال ብለን ምንعرባቸውን በደሎች በአጠቃላይ አቅፎ ይይዛል ولا بد من اتصاله بضمير بدل البعد ላይ እንዳልነው ሁሉ ይሄ بدل الاشتمال የሚባለው من اتصاله بالضمير قرات የለም አሉ يرجع الى المبدل منه اما مذكور كالمثال المذكور اعجبني زيد علمه متن ላይ ስለዘከሩት ነው ሁለተኛውን مثال ያመጡት ማን ናቸው ሻሪሑ ስለሆነ كالمثال المذكور في المتن أو مقدر كقوله تعالى قتل أصحاب الأخدود النار الآية الرابعة والخامسة من سورة البروج قتل أصحاب الأخدود أخدود مضاف إليهنا النار من بلون يحرك وينا أنت النار إلى لي النار يحرك وينا النار ها فتحنا كسرة يحركه النار النار قتل أصحاب الأخدود النار فالنار بدل اشتمال من الأخدود أخدود انجري أو
أخدود مالت هي تقفر من شيء مالتنا خندق الزاوست ميريا أخدودو ساعة سلاكاتته لأن الانجلال بقدموا معنا كهونا دقمو طيب سلازه النار يالو أخدود قالوا بدل الاشتمال ناو والضمير العائد إليه مقدر أي النار فيه نبرا سلازه بدل الاشتمال من ده بدل البعد من الكل بضمير اشتمال يارجا كمهون قروت يلو مالو عند الجمهور وقيل لا تقدير النار لا ضمير يقدر ميالو مالو هذا قولوا بعد الكوفيين والأصل ناره نبرالو ضمير نبرا ثم نابت آل عن الضمير ضمير تتعالنا إيشي نار لا يجباتشو آل ما ننتكاتشو يالون ضميرون سلتكاتشو بدلوا سلال بدل الضمير سلال تقدر يسفلقهم يالو مالو طيب وجعل ابن مالك اتصاله بالضمير كثيرا لا شرطا كبدل البعض قد من دالنا بدل الاشتمال باتصاله بضمير يرجع إلى المبدل منه للربط كثير انجي شرط አይደለም ብለዋል እንደዛ ካሉ ዘላይ የሚያስፈልግ ተቅዲር የለም አሊቱም ከሙዳፍ ኢለህ በደልናት ወደ ማለት አያስፈልገንም ሊሉ ነው በሳቸው አባባል ከሄድ ولا بد فيه بدل الاشتمال لا يقرت የለም አሉ من امكان فهم معناه عند حذفه ሲጣል معناه የታወቀ معناውን ማወቅ ከማስመቸት ቅሮት የለም አሉ ومن حسن الكلام بتقدير حذفه ስንጥለው ደግሞ كلامه የሚያምር መሆንም አለበት ሁለት ሸርጥ አለው ማለት ነው ይሄን ካላካተተ بدل الاشتمال ተብሎ አይታረብም ولذلك يلال ሁለቱም አንድ ነው ولأجل ذلك የሚባል ولذلك ለዚህም ማሲባል አሉ جعل نحو أعجبني زيد أخوه بدل إضراب أعجبني زيد بله سيابك أخوه بتل ይሄ አኹሁን በደለል ኢስቲማል ሳይሆን ያረጉት ምንድነው ያረጉት አሉ بدل اضراب ነው የተደረገው ለምን لعدم صحة الاستغناء عنه بالاول اعجبني زيد بلا ዝም ብትል ከአኹሁ ስለማያብቃቃ አኹሁን ከመዝከር ዘይዱን መዝከር ምን ያረግም አያብቃቃ وكذلك نحو أسرجت زيدا فرسه ሲባልም بدل الاشتمال سيهن بدل المندن تدرجال إضراب لمن لأنه وإن فهم معناه في الحذف أسريت زيدا بلا فرس باتا متاو እንግዲህ ዘይድ ኮርቻ ስለማይደረግለት ዘይድ ላይ ይታወቅ ነበር በመጣሉ አስረይቱ ዘይደን በማለት ምን ይታወቃል ይሄ ፈረስ መጣሉ ምን ይሆናል ይያሉ ነው وإن فهم معناه في ይሄ ፈረሱን ስንጥል የተፈለገው ፈረሱን ኮርቻ ረኩለት ማለት እንኳን ቢሆን ይሄ ቢታወቅ እንኳን فلا يحسن استعمال مثله أسريت زيدا ليس حسنا ይሄንን ፈረስን ጥሎ استعمال ማድረግ ሐሰን ስላላደለ እነዚህ ሁለቱ ቦታዎች ላይ بدل إضراب መሆኑን ነው ጥሩ ነው ያሉት وإن جاء شيء منه حمل على الإضراب أو الغلط ይሄንን የመሰሉ አሁን የመሰልናቸው ነገሮች የመሰሉ ነገር ቢመጣ من كلام العرب حمل منارجو على أنه بدل إضراب أو بدل غلط انجي بدل الاشتمال بلنا نعربه والرابع البدل المباين بدل المباين مبال اللال للمبدل منه يرى كمالتنا كمبدل منه بحيث لا يشعر به ذكر المبدل منه بوجه مبدل منه مذكر ببدل لا بأي وجه من الأوجه لا يساوق قالوا بدل بتذكره بأي وسيلة من الوسائل أو بأي طريق من الطرق مبدل منه لا ما يمراك هنا بدل مبدل منه مذكر يزهينت بدل من يبالال مباين يبالال وهو 3 أقسام بدل المباين راس شلو وده 3 يكفلال بدل الغلط إن لم يقصد ذكر متبوعه بل سبق إليه اللسان لم يقصد كان المتكلم كده أنت مبدل منهم مذكر الفلكم نبر ملاسه قدمنا ذكركو يه بدل من يبالال بدل الغلط بإضافة
وذال الإدراب يعزو إن قصدا صحب بمعنى بل ميهونون بدل منالو لإدراب نسبو قصد نيان تقنايتو كهنا قال تقدا نسا غلط به صلب قال نيا كهنا يتذكروا مبدل منه بدلوا لمندنا يمطا ستتن لمانسات بدلوا الغلط مالت بستت يمطان سم እሱን ለመክላት ስተቱን ለመክላት የተጠቀሙት በደል ማለት ነው طيب وهو ثلاثه وبدل النسيان ይባላል አሉ ان قصد ذكر متبوعه ثم تبين فساد قصده እንግዲህ አንድ ምሳሌ ላይ ይሰድቃል طيب متبوعون مبدل منه مذكر قصده ነበር በኋላ እሱ እንደመጣ አይደለም መናገር የፈለኩት ሌላ እንደመጣ ነው ካልክ ይሄ ምን ይባላል بدل النسيان وبدل الإضراب ይባላል بأن قصد كل منهما قصدا صحيحا مبدل منهم بدلم قصدا صحيح ተቀስዷል ይሄ የሆነ ጊዜ ደግሞ بدل ምን ይባላል نحو رأيت زيدا الفرس ለሶስቱም ሁሉ ይሄንን መሰሉ رأيت زيدا አልክና ምን አልክ الفرس يا الفرس የሚለው بدل الغلط بدل النسيان بدل الإضراب ሊሆን ይችላል مثال يصلح للثلاثة لأنك إن أردت أن تذكر المقصود بالنسبة بحكم يتقصده النجر للتذكر فلقه كهنا بأن تقول ابتداء كما جمر عمالة فلقه كهنا رأيت الفرس فلكه انقدي رؤيا ومنسب فلكه وده فرس نب فغلطت بأن سبق لسانك إلى غيره وده زيد مثلا فقلت رأيت زيدا الفرس فهذا بدل الغلط قد مجمرة أيتشالله مالتي فلكه زيدنا النبر ما النبر فرس النبر رأيت الفرس لالله الكنا ملاسه قدمه زيد ذكرك إنا كزيد بوهلا دقمه لتنيا ما ننذكر فرس إيه بدل الغلط بالال بالإضافة بدل الغلط فهذا بدل الغلط بدل وده غلط أستقتا أي بدل عما ذكر غلطا وهو المبدل منه للبدل بغلط يتذكره بدل عدل بغلط يتذكره منونه مبدل منه سلذ بغلط يتذكره لما استكاكل للرمات يمتع بدل مالتنا بدل الغلط مالت ولهذا قالوا بدل الغلط ولم يقولوا البدل الغلط بوصف عدل لم يذكروت ولا يقع هذا في فصيح الكلام بدل الغلط يلم قرآن لا يلا في السنة الصحيحة ما يمتع المهم عموما في فصيح الكلام بدل الغلط أيجي وإن قلت رأيت زيدا قاصدا الإخبار عن رؤيته زيد ما يتهن ما ورات فلقه رأيت زيدا نال ثم لما نطقت به تبين لك فساد ذلك القصد قصده مبلاشته قلسوهن له بأن تذكرت أنك إنما رأيت فرسا الأحسن الفرس على ما سقبات نبر فأبدلته أي لفظ الفرس منه أي من زيد فهذا بدل النسيان أي بدل شيء ذكر نسيانا رستهنو زيد يالكوت راسچنو بلا سلذكركو ይሄ بدل النسيان متعلقاቸው ነው غلط እና نسيان يا شباب የሚለያዩት በምንድነው በመتعلقاቸው ነው متعلقاቸውን ወደፊት ያመጣል وهذا لا يقع ايضا في فصيح الكلام بدل النسيان فصيح الكلام لا አይገኝም ومتعلقه الجنان نسيان بدل النسيان من ጠለጠለው በምንድነው አሉ فتح الجيم ነው የምንቀራው جنان እንዳንል በቀልብ نسيان እንግዲህ በዚህ ነው ተذكر نسيان وبدل الغلط متعلقه ماذا اللسان بدل الغلط متعلقه ملاس ነው የኛው ደግሞ جنان ነው በዚህ ይለያያሉ አሉ طيب نعم هذا الزمن تم نكتفي بهذا الله سبحانه وتعالى أعلم صلى الله عليه وسلم وبارك على محمد